بقول لك ايه، ما تسيبي اللي في ايدك وتركزي معايا شويه. هم. انا عايزك تشجعيني. ده طلع في النادي الاهلي. نادي الاهلي ايه؟ ده انا طالع في التلفزيون النهارده. انا طالع في برنامج على الهوا. طب حاسب بس لا تقع. طالع في برنامج في التلفزيون اسمه طيور تحلق في السماء، عسى ان تصل الى شيء ما. برنامج ده ولا مسلسل تركي؟ ايه اللي مسلسل تركي؟ برنامج بيستضيف المشاهير والعظماء. انت بس تتفرجي على جوزك كده وتبصي. بذمتك برنامج واخدك مشاهير وعظماء بالجد ده؟ ماله الجد؟ ما الجد عيبك انت، مش عيب